يا سلام يا سلام، المية حلوة أوي، المنزل بقى استحمى فيها. الله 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 الله، ايه الحمام البركانية اللي هتولع فينا دي؟ اجري يا فالة فينو، زلمتي بتولع زلمتي بتولع. اروح ازاي اروح ازاي اروح ازاي؟ يا سيمبا يا حبيبي ما تعيطش، انا هخليك تعدي دلوقتي، اوعى البركان ينسعك. الحقيني يا ماما، البركان هينسعني. انا هروح البيت بسرعه اجيب اي حاجه اعرف اعديك بيها من البركان، اوعى تتحرك من مكانك. ما تتاخريش عليا يا ماما عشان انا خايف. انا هاخد الكرسي ده اساعد بيه سيمبا. هات يا سيمبا ايدك، يلا بسرعة يلا علشان نعدي. ايه ده ايه ده، الكرسي بينزل لتحت. هيعمل ايه يا ماما؟ هننادي على بابا يا سيمبا. الحقني يا بابا الحقني يا بابا الحقني يا بابا. في ايه يا ابو سيمبا، في ايه يا سيمبا يا ابني؟ يا نهار ابيض، البركان ماله غرق الدنيا كده ليه؟ طيب اعمل ايه دلوقتي اعمل ايه؟ انا هروح البيت اجيب لكم اي حاجه اساعدكم ان انتوا تطلعوا من تعدوا. اعمل ايه اعمل ايه، اخد ايه؟ اخد السلم ده واروح لهم بسرعه. يلا يا سيمبا انت وماما عدوا بسرعه من على السلم ده قبل ما النار تاكله. يا بابا يلا بسرعة يا أولاد، قدامي مهمة، قدامي مهمة إن أنا أطفي الغابة، الغابة كلها بتولع. أعمل إيه أعمل إيه؟ دلوقتي وقت إن أنا أتحول لرجل الإطفاء. أما أروح دلوقتي ألحق الغابة وأطفيها. الحقوني زلمتي بتولع، الحقوني زلمتي بتولع. انا جيت لك اهو يا فلافيلو عشان اطفي الزلوبه بتاعتك. متشكر خالص يا اسد سيمبا، متشكر قوي، ده انا كنت بولع. خد بالك من نفسك يا فلافيلو، مع السلامه. يا نهار ابيض، ايه ده، البحر كله مولع بركان، اما الحق اطفيه ده الغابه كلها بتولع. يا نهار ابيض، الحمد لله طفيناها بسلام، اما اروح بقى الحق بقيه الغابه. انا هروح اشرب من الميه الجميله دي واجي بقى. يا نهار ابيض، ايه ده، البحر فيه منار وبيطلع بركان. اجري بسرعه، ما اجري بسرعه واهرب. وسع وسع يا حمار، خليني اطفي الغابه، الغابه كلها بتولع وانت مش حاسس. الحمد لله طفيناها، اما اروح اشوف بقى بقيه الغابه. ايه ده ايه ده ايه ده، بيتي بيولع، البركان هيمسك في بيتي. الحقوني يا اسد سيمبا، الحقني، طفيلي بيتي يا اسد سيمبا. وسعي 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 يا خروفه وسعي، خليني اعرف اطفي البيت، وسعي.
متشكرة جدا يا أسد سيمبا، مش عارفة من غيرك كنا عملنا إيه. لا شكر على واجب يا خروفة، مع السلامة. وسعوا وسعوا يا حيوانات الغابة، البركان جاي علينا هيولع فينا كلنا، اجروا بسرعة يا حيوانات الغابة، الحقنا يا أسد سيمبا الحقنا. أنا جيت أهو، كله يوسع كله يوسع، أنا هطفي النار كلها. الحمد لله سيطرنا على الحريقة في المنطقة دي، ما نروح نطفي بقية الغابة. أنا مولع، حد يطفيني. جاي لك اهو يا خروف يا مسكين، ما تعيطش ما تعيطش. الحمد لله، شكرا يا أسد سيمبا. الشكر لله يا خروف، خد بالك من نفسك، أنا ماشي. انا جاي لك اهو يا ارنوب، ما تخافش ما تخافش، هلحقك هلحقك. الحمد لله، شكرا يا اسد سيمبا. الشكر لله، يلا سلام يا ارنيبو. الحمد لله كده طفينا الغابة كلها. ما تنسوش يا أصدقائي تعملوا لايك للفيديو، وكمان اشتراك في قناة حواديت نوها علشان يوصلكم كل جديد.